السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال وصحة جيده. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، معكم ناديه من ناديه ستيبو. بغيت نشارك معكم كما كتعرفوا اليوم عيد الحب. ما عرفتش نقدر ن partager هاد la vidéo نهار عيد الحب ولا حتى اللي موراه ان شاء الله، حيت غادي نكون شوية مشغوله. المهم بغيت ن partager معكم شنو غادي نديرو في ال restaurant وكيفاش غادي نصاوبوا الطبلة الطبالي وشنو كيفاش غنديكوريوهم وشنو صوبنا في الماكله. هذه هنا عندنا هذه الجهة هنا ديال ال bakery كي كتشوفوا هنا دايرة عندنا بقلاوه الكركار، راني مشاركاها معكم déjà. الورود من طبيعة الحال مازال ما قديتهمش مزيان. عندنا هنايا محنشه ديال اللوز. هنايا كنديروا البقلاوه في des boîtes باش اللي بغى يديهم معاهم، اغلبية كيديو. عندنا crème brûlée، عندنا pecan pie ديال الكركاع مشاركاها معكم، عندنا ميلفوي بواحد الطريقة مخالفة كتجي زوينة بزاف، ان شاء الله نشاركها معكم. عندنا كيكة الجزر ولا ال carrot cake، عندنا تشيز كيك في الانواع. هذه عندنا ديال كيكة ديال chocolat noir، double chocolate cake. عندنا هنا الكراميل، سمحوا لي، tarte ديال اللوز. ومن طبيعة الحال صوبت les fraises ال Valentine's Day. ودابا غادي ندوزو باش نشوفوا la salle. بالنسبة للطوابل اختاريت ناخذ هاد les vases هادو صغيورين، كل vase نديرو فيه وريده حمراء تعبيرا على عيد الحب. من طبيعة الحال نوجدوا كلشي ونقادو كلشي باش يجي واحد l'atmosphère اللي هو زوين ويجي cosy والناس يعجبهم الحال ويرتاحوا، وكتجي ديك الوريده زويونه هكاك فوق الطبيله، classe و chic وخفيفة ظريفه. غادي ندير مع كل وريده وداك الورد الابيض اللي كيعطي واحد النظرة زوينة في مع الورد الاحمر. بالنسبة للناس اللي عندهم مطاعم، ديما سبحان الله ما كيحتفلوش الا كان الفالنتاين، ما غيحتفلوش فالنتاين، خصهم يوجدوا للناس. والفرحه عند الناس اللي عندهم مطاعم هو ان بعدا حنا نهضروا علينا حنا المطعم ديالنا، الفرحة عندنا فاش كيخرج ال client عاجبو الحال، سواء من l'atmosphère ديال المطعم ومن الماكله. خصو يكون خارج فرحان من جميع النواحي في المطعم، وهاد القضية تنخدموا عليها بزاف في ال restaurant ديالنا، اللي ان ال client خصو يخرج really really happy ويقول لك it was excellent experience. هذا هو الهدف ديالنا في المطعم ديالنا. مهم من بعد ما غادي نسالي les vases نقادهم، كي كتشوفوا كيجيو cute وزويونين ومحدقين ومفركسين. غادي نحطهم في طوابل ونوريكم كيفاش طلعات ال dining room وكيفاش جات كلها. غنوريكم طوابل كاملين. هنايا بالنسبة حيت كاين دابا كوفيد وحيت كاين الفيروس، حنا من طبيعة الحال دايرين التباعد الاجتماعي، الطوابل مبعدينهم على بعضهم، ولكن راه ال dining room ولا ال restaurant كتهز اكثر من دوك الطوابل، غير حنا ما دايرينش داك الكمية ديال الطوابل. هنا بالنسبة للطوابل اللي فيها ال réservation كنحطوا ديك البلاكه ولا العلامة ديال ال réservation باش يبقاو الناس اللي réserv او يجوا يلقاوهم خاويين. حطينا شميعات حمرين، حطيت داك ال vase بديك الوريده، وهنا خديت هاد الورد هكا وريقات ديال les fleurs غادي نديروهم في الطبيله. اختارينا les nappes كحلين، ما درناش الحمرين باش ما يجيش كلشي حمر بزاف، حيت اللون الاحمر بزاف كيجيب واحد الطاقة ما زويناش. درنا les nappes كحلين ودرنا فيهم الوريد. المهم ساهل داكشي easy، ولكن في نفس الوقت كيجيب واحد الراحة نفسيه. هنا غندور على الطوابل كاملين، غنفرق عليهم الورد بحال هكا، الوريقات ديال الورد، وكل طبيله بال vase ديالها. بقاو معايا باش تشوفوا اشنو درت. ما نساوش les ballons ولا النفاخات فيهم happy Valentine's. هنا درنا غير واحد الربعه في الدخلة ديال المحل، ما درناش بزاف باش يجي داكشي خفيف ظريف، ما يجيش داكشي كثير وما زوينش. حاجة الا كثرات ما كتزيانش. صافي هنايا كي كتشوفوه كجاو طويبلات ديالنا كيجيو خفاف وظراف وزويونين. مهم بان بان كاين واحد اللمسة ديال عيد الحب. انا صراحة ما كرهتش هادشي يكون يوميا، كيعجبوني الورود في ال restaurant، كيعجبني يكون واحد الجو زوين، ولكن جيت ن partager معكم اليوم حيت شي شوية spécial. وحنا ما درنا والو بطبيعة الحال، حنا خدمنا في ال restaurant، واهم حاجة كما قلت لكم ان الناس يخرجوا فرحانين. المهم هذه هي la salle الكبيره، كاينه la salle الصغيرة اللي لداخل. هاد la salle كيجيو الناس بحال دابا عندهم عيد الميلاد، عائلة كيختاروا، كيقولوا لنا بغينا شي salle، كنخليو لهم هاد la salle فيها الطوابل، ثلاثة ديال الطوابل، كل طبله كتهز ستة ديال الناس، وفيها cheminée، فيها ال fireplace، ودايرين فيها دوك العواد وداك حماقوا عليه. درتو ليهم ودرنا كسكسو. هاد الطبق ديال الكسكسو كنخرجوه للناس اللي جايين VIP. هذه الطبلة ديال VIP، كندير لهم بسطيله بجوج انواع، بسطيله ديال فواكه البحر بالحوت وبسطيله ديال الدجاج باللوز. تتعجبهم الماكلة بزاف. كاع اللي réserva VIP، طبله VIP، كنخرجوا له اربعة ديال الماكلات مغربيين. بطبيعة الحال اول حاجة كنقدموها له هي ال salade بحال هذا الشكل، كنديرها variée كل مرة كي كندير ليها، مرة ندير وحده ال vermicelle كتجي حتى هي زوينه، مرة ندير هادي variée. المهم كل مرة وشنو كنخرج، وكل مرة شنو كيخرج معايا انا، كل مرة شنو كنعطي. هذا بالنسبة لجوج الناس، هاد ال plat ديال جوج الناس، ال plat الاخر ديال اربعة الناس. ودرت حتى الغنمي بالقوق والجلبانه، كيموتوا عليه، تيعجبهم بزاف الغنمي بالقوق والجلبانه. وهنايا بسطيله الواحد. كتشوفوا فاش كندير لجوج الناس كنحط في طبق كبير، فاش كندير الواحد كنحط في اطباق صغيرة على هذا الشكل. هذا المنيو المغربي. غندوزو دابا الباستا ولا التخصص ديال عبدو ودريس. دريس هو راجلي وعبدو شريكنا وصاحبنا، خونا صراحه. هذا التخصص ديالهم، steak و les pâtes، داكشي الشرقي Mediterranean، وهادشي ديال les pâtes وكلشي. تبارك الله عليهم، ماكله جد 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 رائعه، غزاله بزاف بزاف les pâtes. ان شاء الله راه هضرت معاهم، قلت لهم ضروري غتشاركوا معنا les pâtes باش نشاركهم مع المتتبعين. قالوا لي بكل فرح، غير النهار فاش ما يكونوا شي شوية ماشي busy يشاركوا معنا كل شيء. انا غير بغيت نقربكم شوية الكوزينه، لداخل الكوزينة كيفاش كيخدموا. الله يحفظهم. وصراحة الخدمة ديال ال restauration ماشي خدمة سهله، خدمة اللي هي قاصحه، صعيبة بزاف باش ترضي الناس كاملين وتجيب le goût ديال ديما، المذاق ديال ديما يبقى هو هو. حنا كنخدموا على ال quantité وال qualité، ما خصهاش تبدل. ماشي عطيت للناس في الاول quantité كبيرة وفاش يجيو الناس نعطيهم quantité صغيرة ولا qualité عاوتاني تنقص. لا، quantité وال qualité تبقى هي هي باش كيبقى ال réputation ديال المحل كتبقى زوينه. والحمد لله اللي جا عندنا تيخرج فرحان وعاجبو الحال. والناس كاع اللي كيديروا réservation ديال ال VIP كنعطيوهم واحد الورقة ديال الشهاده، يكتب فيها زعما honestly، بكل شفافيه، يكتب الراي ديالو كيفاش دازت l'expérience ديالو في restaurant مغربيه. وباش دير restaurant مغربية في هذه المنطقة هذه اللي East Tennessee راه شي حاجة اللي ماشي سهله، حيت هاد الناس بعاد بزاف على الماكلة ديالنا وعلى ما عندهم حتى شي زعما فكرة على ماكلتنا وعلى ال culture ديالنا. ولكن الحمد لله اللي جا كيدوز هاد l'expérience ديال ال VIP وتنقدموا له ماكله مغربية كيخرج فرحان. وغنشارك معكم واحد الشهادة ولا جوج شهادات من الناس اللي خلاو لينا دوك الشهادات. هذه تحلية ديال ال panna cotta حتى هي درتها، بلا التحليات خلاص اللي عندنا بزاف تبارك الله. عندنا في ال dessert menu، ال dessert menu ديال ال dessert كاين كثير تبارك الله، الخير موجود. غادي نشارك معكم شهادات ديال ال VIP اللي خلاو لينا الناس ونقول لكم شنو كيكتبوا، زعما داكشي كيفرح، هذا هو المهم. وكنفتخر انني مغربية وكنفتخر باننا صراحة كنبذلوا واحد المجهود كبير باش توصل ثقافتك والماكله ديالك وال culture ديالك لواحد الولاية اللي بعيده. ماشي حنا في نيويورك، الناس من جميع انحاء العالم، ولا كاليفورنيا ولا تكساس. حنايا في تينيسي، بعيدة بزاف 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 على المغرب، والناس ما كيعرفوش، وحنا كنحاولوا نوصلوا، كنبذلوا واحد المجهود اللي هو كبير، والحمد لله توفقنا مع بزاف الناس كيفرحوا. وكثرت عليكم الهضره. هذه هي ال dining room. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم، وهنا غنوريكم الشهادات دابا في اخر الفيديو ان شاء الله، تشوفوا الناس شنو كاتبين. هادو هما الشهادات اللي كنعطيو للناس، مكتوبة فيهم الفوق سميه ال restaurant Casa Nostra Mediterranean Cuisine and Bakery VIP certificate، tell us about your experience. تنكتبوا لهم سميه المحل وكنقول لهم قولوا لنا على التجربة ديالكم في المحل كيفاش جاتكم. بطبيعة الحال هنا الناس ما يمكنش ما تعجبهم الحاجه، اسمحوا لي، ما تعجبهمش يكتبوك عجباتنا، ما كاينش، ما يمكنش. ما عجباتهمش يكتبوا لك ما عجباتناش، عجباتهم يكتبوك عجباتنا. المهم الحمد لله ان هذاك الشيء اللي كيتكتب لينا كل شيء زوين، عندي بزاف منهم كنخزنوهم كتجربة لينا. وهذا طابلو خدينا الحمد لله بفضل الله والخدمة والمجهود وتماره، خدينا احسن مطعم في المنطقة كامله، احنا رقم واحد هنايا. هذا فخر لينا كمغاربه اللي ضربنا مجهود وتعب كبير في هذا ال restaurant باش نوصلوا الثقافة ديالنا المغربية ونوصلوا الاكل ديالنا المغربي لهذه المنطقه. هذا الشيء راه واخا ما نربحوا والو، هذا هو الربح وهذا هو الفضل وراس المال اننا نوصلوا ثقافتنا المغربية لهذه المنطقة هذه. وهذا الشيء اللي كاين، هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم وشكرا لكم بزاف بزاف على تشجيعاتكم ليا اللي كتفرحني وكتحفزني لواحد الدرجة ما كتصورش. ما تنساوش تخليوا لي تعليق ورايكم ارائكم و les likes بطبيعة الحال، وخليت لكم راحة فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم.